ايش فيه هاي ايراني؟ هذا جاي جديد تعال. لا عراقي هذا. ولا عراقي. حلاق كابتن انا. زين ولا تعبان؟ لا زين كابتن. والله؟ والله زعلان. شكرا كابتن حبيبي. هذا اشتغلوا به، هذا حلو هالمكان. هاي شو راح يصير هذا؟ هاي في باب ولا ما في؟ هذا شنو؟ هاي شنو هاي؟ هذا هنا الكاميرات راح ينصبون. وين الباب؟ وين ينصبون؟ وين باب؟ وين الباب؟ وين الهاي؟ لا موجود. اكو باب، اكو باب. هذا راح يصير دول المحللين، كل محلل يتكلم عن المباراة شو اسمه تصير احتمال مثلا خبر خبر سووها زجاج للمكان. ثلاثة؟ اي بفرمایید که من با آرشیتکت هماهنگ میکنم اینجا رو پوشش میدم. ان شاء الله راح احنا هاي راح يصير زجاج. اوكي. نختار لون من هندني؟ لا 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 صابغين بعدين هم بدينا بالصبغ. يلا نطلع نروح. مبادئين بهذا بس ما عليهم ما خاتمين يعني. هذا داخلي. اي داخلي هسه. ببین اینجوری نهاییش مثل این میشه. تقریبا نه هیچ. هاي الباب خشبيه بالباب. وين الابواب؟ الابواب شفتها زينه وين؟ هاي اللي مسوينها كمان هسه بادي. يريد يشوف نموذج. اي يريد يشوف نموذج من عندهم. هذا مثلا اي نموذج. بعد ما هذا وين؟ ليش ما صعدنا شويه فوق؟ ما نقدر شويه هذا صادق فوق؟ هو كل الصديق كم خاصين كامل الفرق المسابقات السنويه كلها شيء مش خالص. خلي يخلصون، خلي خلاص يلبس يخلص حتى يبين. منظومة الحريق كلها شغالة ها؟ الحريق اي منظومة الحريق كلها كاملة. كاملة. ممتاز. هاي يشيلوها. هاي يشيلوها. ايه يخلوا له من هذا الباب الحريق. عندكم ابواب زياده؟ اي موجوده. موجوده. اكيد عندكم اكسترا ابواب؟ عندكم اكسترا؟ اضافه نباشه. ما عندكم اكسترا؟ نريد نحتاج عندنا قاعه مال بولنج بالوزاره، خلينا نحسب كم الابواب حتى اذا ماكو جيبوا لنا. يلا ماكو شيء. من هاي الابواب. من هاي الابواب. اوكي هي والفريق ويبدل هناك الفريق. هذا الفريق ماشي، هذا الفريق مو باب. هذا اگزاست پایین درای سرویس هاست محمود. هذا مال الصحيات. مال الصحيات. شبکه میزن. اون در خیلی قوی و كلش قوي ثقيل. المشكله عندنا احنا بهترین چوب روسیه. سويت ويا وزاره الكهرباء. استاذ ماجد حبيبي شلونك يا عيوني؟ شلون صحتك؟ زين ان شاء الله. هلا بالورد. انا بنادي الزوراء. اريد بس يسوون يمدون، تذكر اني سويت لك ذيك مره كتاب مال كهرباء مع كل خارجيه. الله يحفظك يا عيوني، لان ما دام دا يشتغلون الشركه وليل ونهار حتى نخلص. ما ادري الخارجيه التوصيلات بس. والله حتى لا احد انه يقول يتاخر بسبب الكهرباء ولا بسبب شغله من عندنا. اللي سويته وزاره الكهرباء على مستوى احنا اذا اكو شيء من عندنا من عيوني، اي شيء تريد انا اساعدك به اساعدك. من عيوني. من عيوني. بعدين انت شوف محفوره هذا for electric this one? My friend. This electric? Yes. This It's for for electric, huh? water storm Ah, water. and waste storm. Where is for electric? Yeah. وهسه خلال 10 دقائق خلي يكلمك. يا. هلا وهلا وهلا وهلا. دز لي بسرعة النجم هذا الرقم. قول له تواصل وياي يقول. مع الوزير بس عندنا ذولا جماعة المولدات مشكلة. المولدات حلو. اي فيهم. مأذين حتى الواجهة مأذين. الواجهة عايشه صارت سوداء من وراء الدخان. وين يا مولدات مالنا؟ هاي مالنا المولدات. مال اهالي. هاي. وينهم وين تركوا يا شلون يعني هم رادوا ولا؟ اي طلبوا من عندنا مترين صار طلعوا مترين. هذا الشكل ما يصير هنا، هذا الشكل ما يصير هنا. ما يكفينا هذا، ما يكفي. این فضا ما تقریب باید دستی انجام بدیم خط فاضلابمون. مسئله بیشتر دوده. اكثر شيء الدخان يعني حيل ما الواجهة. الدخان سوى هذا اسود. اي السعر هاي بس هو شكلها مو زين. شكلها مو زين. زين اكو مكان ثاني هنا بالمنطقة نعطيكم احنا مكان. ردنا مكان ماكو، ردنا مكان على الواء. اذا من ذيك الصفحة يعطونا هم ما يخالف. على الواجهة ما يصير على الواجهة. شاكر شوفوا مكان ثاني. هاي النقلة لان هاي خربه شكل الملعب كله. اماني قال خارج هاي المنطقة لهناك اللي قال يعني ها وين؟ اي من ذيك الجهة لازم. هاي شنو مجريها المكان هاي ولا شنو؟ استاذ اي الدولة هاي. شلون متفقين ثلاثتكم نفس الطول نفس الوزن؟ احنا متساويين كلنا الحمد لله. بس الله يعزك. شلونك كابتن؟ شباب يعني انا متاكد انتم تقول العراق ان شاء الله. الحمد لله ان شاء الله. واحنا ما نريد نتعارض. المكان اللي انتم فيه مو صح. راد يشوف لنا مكان ثاني لانه ما ياثر على الشكل العام للملعب. نعم. وانتم شغلكم خادمين الناس بيه وخادمين نفسكم. نعم. شوفوا لي المكان اللي هذا ظاهر المدرسة. يعني هسه ما يعني هاي الواجهة؟ اي هذا الشارع اللي على جهة. نعم. اللي يكفيكم هذا. بهذا على الشارع الرئيسي للملعب ما يروح. نعم. فوين نلاقي لكم مكان؟ نعم. خلينا نشوف شلون نتفق احنا وياكم ويا نلاقي لكم مكان. نعم. ما يغير ما ياثر على الشكل العام للملعب. نعم. وانتم مستفادين والناس مستفادة من عندكم من خلال. شوفوا ادرسوا الامر شاكر، ادرسوا الامر وياكم. بس تبقى الامانة. والله الامانة ان شاء الله. okay جزاكم الله خير. سويه اسود glass اسود ها؟ اي لون glass؟ هو لا ما بي طبعا. ما بي هو هذا كله نفس. لا بس راح يصير يا لون هذا. هو هذا اللون هذا. الجامع لا هذا okay خلاص. زين. هذا اللي شرايح. ها اینا بازه هوا. شلونكم؟ تعال يلا ناخذ صورة. تعال اثنين هنا قدام صغار واحد هنا. تعال. اولى صورة، اولى صورة. تعال تعال توقف يمي طويل. تحبون الزوراء ولا تشجعون نادي ثاني؟ انا دمي ابيض. اخ وانت هذا دم ابيض وانت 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 هذول تسووا لهم تدخلوهم ملعب بدون فلوس ها؟ الصغار ما مشمولين بالدفع. كلهم مشمولين كلهم. حبيبي. من وين؟ يا الله هذا هو بالاخرة. توفى الله يرحمه. رحمة الله عليه. والله انا مسجل. خلاص سجلت. ان شاء الله الله يحفظك. اهلا شلونهم؟ سلم عليهم. سلم عليهم. الله سلم عليهم حبيبي. اي اما اسود سويت اسود او ازرق راح يطلع حلو جدا وياهم. هذا double glass ولا single glass؟ لا double double. سووا سكن لهم. انتوا اشتغلوا زين خلصوا الملحق. هذا الملحق بس اشتغلوا زين. میگه شما فقط کار اینجا رو تموم بکنیم بعدش کادر عراقی عندنا زين. انا رايي هاي الشغلات تقدرون كلها كادر عراقي خلصوا. شغله السيراميك، شغله الصبغ، شغله الهاي، ممكن دول كلها تساعد، ما فنية تحتاج. بسيطه. الواجهة سووها، الواجهة سووها والله. الواجهة سووها. حتى والله بعد ما يقدرون. هاي بعدين ما يقدر. هاي خلصوا هاي الشغلات خلصوها. هي هاي. هذا مو هذا الان هسه راح اشوف التصاميم، تشتغل التصاميم decoration. هاي ما تسوي هذا. هذا ما يصير هذا. لا لا لا. میگه اینجا سقف. لا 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 لا. سقف. وين المصاعد؟ هذا ما يصير هيك، هذا لا تشتغلوا سقف، هذا راح يصير. اعطيني تليفوني. شوف اريد تسوي لي decoration كامل. هذا decoration، full decoration this area. Okay. VVIP. يعني معناها حتى بالحائط راح كل this is luxury. هذا luxury. Okay، هذا يجي سعره، هذا لازم VIP يكون بيت. من هنا على المصاعد. هذا مكان كله لازم. میگه شخصیت کسی میخواد بیاد. ورودی مقامات و معماریشو بهتر بکنیم، میبریم به سمت لاکچری. حتى الباب كل شيء هنا لازم، كل شيء. میگه حتی ایجارا و چیزا. كل شيء هنا، كل هاي المنطقة تختلف عن كل. وتصعد فوق نفس الشيء. هذا ال decoration، هذا هاي قاعة. شوفها هاي. هذا قاعة. هذا indoor. Indoor hall، ها؟ Okay. هذا inside، هذا VIP. I got it. You got it. Yes. Good.